نور كراكر حمد ونوغل النبي دوان صلال إنين باتون مانين ولا بني سبانيال كتاب دولة الكنوز الإسلامية إن ولا بني سون طبعا بني ديكا بني نبكا جوكس جساقا فرق اللي تفاصيلك كتاب بترجوية كتاب دي ترين فرق يعني لفاي هنا ولساكا بداي كوبوني صفحة ملوير كم صندو تسكول لتوهن أبانيور إنهم 143 إن ترويدا كان زيقونا أن يعني تبعتني إن النوبل يلو إن عاداتي وتقاليد النيوان يعني السانغوفا من ترين من شوب نلين مسامنن من أول مسكولين الساكم برضو تا مسكنيتن وداچنن لأنه ورساه جنن إنه ونوبي ومالي انترينا نشوبا ورسسين نغو كن داچنني أمانة لين صراحة لين على بنينن هادية منن بسيطة منن ورويك النجنة ورويك دول جنن دينا قوم برضو تا كوغورا منن جامنشي غونيا شريكر وايناوينن فريتني قون كيكينن يعني ملتني مسا منن نالين إنون يعني إنون على إكاني إندو فاهين كتاب له النبي محمد صلى الله عليه وسلم إيغونايا من لم يكن له أخ فليتخذ أخا نوبيا فاهنا إنون يعني تبين أن إن حديث عليا ولا مرجاريا لكن السانغ فامنا اللي ربمون إن حديث عليا ولا مرجاريا أكيد بنيرو النهار كوني أكيد يقالوا لكن النبي صلى الله عليه وسلم إربين كانوا إندو مصر الوقت جو مصر حارب كولي دي تاني نوبي بقول مثلا يعني رماة الحلق إنت برضو مشهورة ومعروفة إنن نوبي كان نوبيون يعني وأيونا فبنيمون لكن ودن أرجو كل ربنا نوبيون تباغا نوبيون أن أكبر مساينك أكبر مساين تانغون تدن وسكي غاويكا شدقون ترينا أن وسكي لو غابريكا إننو بيقول أن تباي نوغري تنيغون دي تني اللي أركيغون كتوني منون غبابلين غباولين وينساكر برا موجبلا كير برضو دي تنيغوني نوغرين دوكسي كواني دوكسي تني فنتين جريد لمنون تلاتونغون برضو يعني كاريتشا فاو كوان كنت فاو كوان شور كفاو كوان يعني حتى ترينا أن نوغن تلكن ديدا كرا تجدي كرا ما لتعفن تلتونا منهم كبتني قون اللي قون مري قونن تدنغون كشرق قونن نيا ترينا أن ايور كباني سنغون أكب سنغون فاكلتون هدارتون ألتا فنتلين بطيهلين شماملين أمبلين إنها مشهورة كرابانيو ناغا
إننا يعني ديتني لا برضو عادات تقاليدتني ويرين اتل برضو يعني دي دا كاني إركي ملنا كان سماركي كسيني وبعدين يعني ديون كوكو ترينا يعني ولا بليكا وكان كمونن alon fatrana dosani kiro terinanne warweka en warweka terin sokit kasani terinanne warweka dolit kasani kirin bardo ettila terinanne الون يعني برونانne أو تودنانne ngirta أو جنا أو برونانne إدينا كاني تارا تولد كروجي كسان تورينان برو بانيا نهار تونغون نان كن كومون طبعا إنغون تا مشهورين بينو بيقولوا سواء كان كنوزا كان أو فديشان كان كير بالل غون إذن كوبلتي كسان أوزبيك هاتي كان شهرك هاتي كان يعني تريدن نتفقه الموجب إذا سنة هاتي كان إسانو سامعوني نادا دارين ما شو بدأ وسنين ولا يعني إتشد دبون وين كسان أو إنجي يعني إن إداني ولا يعني غير إذن تانجس كنير سهل كنير بانيو كان كم يا أبو فلاني قلنا يا يعني إن أنت احترام تون زيادة لين إندعون ولينا باني سوني باردو تا قبيلة شيك باني جلوي باردو تا تكون إن دولة الكنوز نقوي أرو كله دمنن قبيلة شيتنوي ملكون مصر كون سيديقون إركيقون يعني مصر سيديقون إركيقون أريتا نوبان إركيقون سودان ونين ترينان قبيلة شيتنوي نان إنما ترينان أرجكوي أول تاني والنسابلين إنه بنسوانا جنايس أسوانون خرطومون درمانون خرطوم بحري بنا ديتن لاجنن أيقولني إن كان زيجونان إلانشي قبيلانشي أروكلو دمنن والنسابولين أولين كيركوي إنه أسوانو خرطومو درماني خرطوم بحر لاجنن مدوداب بنون مدوداب أو مدوداب بولي أسوانو خرطوم درمان هزيلات تولين إنغون برضو تاع نفس الأجر كولين أو نلاب بولين برضو إنغون دانغون إمبركابلين إنغون ديجيتلين تا برضو نفس الأجر كولين يعني أسوانو خرطوم درمان يعني مصر كون سودانون كرينغون دانغون برضو أبو هور غورجيت ثانيلين إنغون كولجيت تيغوني جراي سابولين كمان ديبون تولين خير الله بولين أدهما بولين جد سابولين نصر الله بولين مالي طبعا أسواني خرطومي درماني مالي لاجنا ريفية قولين مسلمات بولين حواطين قولين فلاحين قولين وزناب بولين توناب بجواب هوساب طيباب جزيرة حجاب إما لي يعني ساكم بارو تا اسمتني وفي الجروكون نجا كرا
غربية بلالابولين نكدابولين لغاتني قون يعني ترين فايدة موجب لا يعني بني دمنو ناين ولا فايا غير تكن كمون ناين إنين دور قوني لهجة غير ترين كنيجلين أو رطانا غيا ترين فايدة غير موجب لا يعني كنزيوون يشرا منن كنزيوون دونغولابووني يعني لغاتني ويرا كري فدي تشانشيغون ما حسنتوغون باردو لغاتني فدي تشالين ترين يقول موجبلا إن باردو ترين فايدة إن كنوسكا ماتوكي غايا برضو فايدة نقول يعني إنغوندن وإذا ملاحق كتاب دان ملحق كاولاجين الملحق وإذا صفحة ميلوير كم صندو غورجولا صفحة ملحق فايتشاجين إن يعني نوبيغونان أو ترينان بدري التون إسلام إربريكا إنغوني ترينان فايدة موجب لا اتفاق البخت موجب لا إن جامع إن ترينا وسينا إن ترينان جامع واينا جامع توتشكوغا مسلميغا يعني تري واين ركرا اتفاق البخت ذات التون فايا فين إن قون تري شاهد كقبر توني إن يعني إسلامنا إن منطقة الشوبة تون داركة لكن انت الوقت ما اللي مسلم منكم منا لكن ويكولي مسلم مثلا إسلامه يعني إن منطقة المعروفة مننا وكده إن شاهد المنفاه هنا نورين تانس كولا كرفايوسا إن آيكم فايدة إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام يعني سطر كرتبانة فايتشاغن وأقام الصلوات الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين النبي دون صلى فايداغن المستنصر بالله أمير المؤمنين وعلى آبائه الطاهرين يتر وقت يعني المستنصر بالله وقت المنون يعني ترينا الشاهد ترينا بين هرجين مسلمين أو نوبيغونا نتر وقت دتوني وقت يعني بخت نهرتوني مسلمين داشين أو كده يعني يعني كنز الدولة أبو المكارم هبة الله ناني شجرة يعني نسب شجر كا فايدة يعني أول كيلتني نايلمن وناي عدنان الناين داون كيلتني يعني تنو داون كيل كعدنان عينان عدنانون ربيع يعني كتاب الجوكا في ربيرو كله إن يعني شجرة ملكة فايلاجين لكن أهلين كيل نايلة انترين بين هرجعي كنز الدولة أبو المكارم هبة الله له إننا إنتولي أبو يزيد محمد إنتولي ناي فايلاجين أبو يزيد محمد إنتولنا إنتولي إسحاق إنتولين إسحاق كون إبراهيم إنتولين مسروق إنتولين ماد كرب إنتولين حارس إنتولين مسلم إنتولين مسلم أقوان يعني تا عدنان مسامني شجرة النجا فايداغن يا ريت ما توكيا أو كنزيبونا إن كتاب بتبنا لقرية لأن كتاب تدا مهمة لأن إني نسبتني إني نسلتني إني فصلتني أيها تشول قرية قرية كو هربيرو كمان كل واحد أسرتنا هربين كل واحد إنه يقول تونا إننا هربين إني نورغون كتاب شدة قوم مهمة تسكت تنا كرترينا إن فايدة برضو ملكيجا نوبيجونا يعني كنزيجونا ملوك نسميجا فايتشاجي أول إن كان يلنا يا سيلكولين
وتتني أربانوملين جلدروسلين زكريا مرقريوسلين زكريا يكوندارين بردو يتشيني سيمون أبرام ماركو كرياكوس ميكائيل جيوفاني جو يحيى زكريا إسرائيل بن يوحنا لين جورج بن زكريا لين زكريا بن جورج لين إما لي نوبيغون ملك تنسكولي كبري ابن سرور جورجيوس لين روفائيل لين سلمون لين باسيليوس لين جورج تسكتلين داود أولين داود أولين شكندلين مسكديتلين بريكلين سيمامون اودا سيمامون تاني قون كرا داغن تاني كرا وبعدين برضو داود وتيقون تاني كيرون آنيلين بوديمالين أمايلين كولومبوسلين عبد الله بن سيمبولين برشمبو غينان كنز الدولة لين أبرام كنز الدولة تانيلين تاني قون كولومبوس ويدا كيرون كنز الدولة تاني كيرون تر وقتها آخر واحد تاني سنة ديما توسكو أرو توسكولا إيمون كان زيقونا النهاية لمنون أو ترينا أن المسيح يمسي النهاية لمنون إن كان زي الدولة نكرة ملكة مسلمة كاتشسينين يعني كتاب لفتان إن شاء الله هربركم حاجة دي لأن معلومات لهم مدفين إنين دورو هسكا تفاصيل لو هسكا بانيمون إنكين دي إن شاء الله ورم مسكا جامي مسكوم وريكنا تشالو عافية ونلوغ